دعاء معصورة. اللهم اللهم إني إني ظلمت نفسي ظلمت نفسي ظلما كثيرا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي إلا أنت فاغفر لي مغفرة مغفرة من عندك من عندك وارحمني وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. إنك أنت الغفور الرحيم. دعاء معصورة. اللهم اللهم إني إني ظلمت نفسي ظلمت نفسي ظلما كثيرا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك من عندك وارحمني وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. إنك أنت الغفور الرحيم. دعاء معصورة. اللهم اللهم إني إني ظلمت نفسي ظلمت نفسي ظلما كثيرا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. إنك أنت الغفور الرحيم. Interested in learning more Nurani Qaida, Dua, Surahs, Kalimats and much more? Then subscribe so together we can earn more good deeds.